وسهلا فيكم عزيزات المشتركات مع دورة تصفيف الشعر أم شام. تعلمنا كيفية عمل تسريحة ذيل الحصان من دون وضع أي حشوات داخل الشعر ومن دون عمل أي بف من مقدمة الرأس. أما بالنسبة لتسريحتنا اليوم رح أبدأ بعمل تسريحة ذيل الحصان مع وجود حشوات داخلية وحشوات من طبيعة الشعر نفسه. أيضا رح أبدأ بعمل البف الأمامي. نبدأ أنا وياكم في التسريحة. طبعا بنات مثل ما تعلمنا في نمط أي تسريحة دائما أبدأ بتقسيم الشعر. رح أبدأ الحين بنات في تقسيم الشعر. طبعا بنات تقسيمتي للشعر رح أبدأها من حافة الإذن اليمين إلى أعلى الإذن من الناحية اليسارية. طبعا بنات هذا هو الشعر القسم الأمامي اللي تشكل عندي. راح أضع عليه المشبك حتى أبدأ في تقسيمه. الحين بنات أثبت الجزء الخلفي في مشبك حتى يسهل علي تقسيم الجزء الأمامي، وأبدأ الحين تقسيمي بالنسبة للجزء الأمامي. راح أبدأ في عملية التقسيم كذا بنات. طبعا بنات هذا كذا قسمنا الجزء اليسار، أضع عليه مشبك. أبدأ أيضا للقسم اليمين كذا بنات. أبدأ بوضع المشبك على الناحية الأمامية ناحية الغرة. هذه عندي بنات ناحية الغرة، والحين هذه تبقى عندي هذا الجزء وهي الناحية اليمين، أضع عليها المشبك. نبدأ الحين بنات في عمل تسريحتنا. طبعا رح أبدأ الحين بنات من الجزء الخلفي. أبدأ بترتيب الشعر. بنات إذا لاحظتوا وانت عم ترتبين الشعر هنا في عندك تطاير ببهير أو عندك تطاير من الشعر، طبعا في المثبت فقط رشة خفيفة من المثبت من السبري وابدأي بتسريح الشعر كذا بنات. رتبت الشعر. أبدأ الحين بنات في عملية التثبيت مثل ما تعلمنا في الدروس السابقة. التثبيت يكون في مطاطة بنستين من الطرفين. هذه عندي أول بنسة، رح أبدأ أفتحها وأضعها على ناحية اليمين. الحين فتحتها وأبدأ الحين في غرسها في الشعر. أثبتها من الناحية اليمين في إصبعي، أثبتها داخل الشعر وأبدأ بلف المطاطة على الشعر. طبعا بنات لازم الشعر يكون مشدود معي. أبدأ بلف المطاطة حتى ألاحظ أن الشعر انشد معايا، وأغرس الجزء الثاني من البنسة بالاتجاه المعاكس للبنسة الأولى. الثنتين بنات البنستين متعاكسات، واحدة من جهة اليمين والأخرى بالاتجاه المعاكس لها من الاتجاه اليسار. الحين بنات تشكل معي ذيل الحصان الموجود عندي هنا. طبعا الغرة هنا عندنا بنات رح نبدأ فيه بعمل الكربجة المتوسطة، وأبدأ الحين في التقسيم. طبعا التقسيمنا وعمل الكربجة رح أبدأ فيه من الناحية الداخل. رح أبدأ بأخذ أول خصلة، هذه أخذت أول خصلة، والحين بنات رح أبدأ فيه بعملية الكربجة. الحين رح أبدأ بعمل الكربجة المتوسطة وبعكس اتجاه الشعر، وأبدأ بالاتجاه المعاكس للجذر. انتهيت بنات، تشكلت هنا عندي كربجة. الحين بنات بعد ما انتهيت من أول خصلة راح أنتقل إلى الخصلة الثانية، وأبدأ الحين بنات في عمل الكربجة. وبتكرار العملية بنات تتشكل معاكي الكربجة المطلوبة اللي انت تبغيها. كذا بنات انتهيت من الخصلة الثانية بالنسبة للمقدمة. والحين بعد ما انتهيت من الكربجة راح أبدأ بالسبري على الشعر اللي كربجته. الحين بنات بعد ما انتهيت من الخصلة الثانية
ممكن انك تاخذين خصلة ثالثة، او ممكن انك خلاص تعتمدين على هذول الثنتين، الخصلتين الاولى والثانية، وهذا بقية الشعر اغطيه على الخصلتين اللي عملتهم. الحين بنات اخذ جميع الشعر وابدأ بالترتيب. الحين بنات بعد ما انتهيت من ترتيب البفة الأمامية، الحين راح أبدأ في عملية التثبيت، مطاطة مع وجود بنستين حتى أبدأ بالتثبيت. بالنسبة للتثبيت بنات راح أبدأ بغرس البنسة الأولى من الناحية الأمامية مكان ذيل الحصان، والحين ألف المطاطة وأغرس البنسة الأخرى بالاتجاه المعاكس. كذا بنات انتهينا من عمل البفة الأمامية الموجودة هنا عندي. بعد كذا راح أبدأ بأخذ الأقسام، القسم اليسار من السوالف. الحين بنات راح أبدأ بأخذ هذا القسم، طبعا في المثبت شي خفيف حتى أخفي تطاير البيبي هير، وأبدأ أملس الشعر شوي شوي طبعا، وأبدأ أرفع هذه الخصلة إلى أعلى حتى أغطي عندي المطاطة الموجودة عندي هذه اللي هنا. وأغطي فيه المطاطة. والحين بنات في بنسة أثبت الشعر مكان المطاطة الموجودة عندي هنا. طبعا في بنسة عادية مغلقة صغيرة أو كبيرة. راح أبدأ أخذ الجزء اليمين أيضا وأتركه للناحية اليسار، وأبدأ بلف الشعر على المطاطة هنا. والحين أبدأ في تثبيت الشعر الموجود عندي، ممكن في بنس مسكرة أو ممكن في الفراتك المفتوحة الكبيرة أو الصغيرة. كذا بنات بنكون انتهينا من المقدمة الأمامية. بقت علينا بنات بالنسبة للناحية الخلفية. طبعا بنات هذا الذيل راح أتركه للمقدمة، أترك إلى هنا للمقدمة. والحين بنات أبدأ شغلي في الشعر الزائد الموجود معي هنا. طبعا الحين راح أبدأ بضم هذا الشعر مع بعض وأبدأ بتثبيت الحشوة. الحين بنات راح أبدأ بأخذ هذول الخصلتين مع بعض وأدخل الحشوة الدونات اللي بنعرفها. أبدأ أدخل الشعر الموجود عندي اللي زاد. والحين بنات أبدأ بتثبيت الحشوة على الشعر. الحين بنات بالنسبة لتثبيت الحشوة طبعا راح أثبتها من كل الاتجاهات. حبدأ بتثبيتها من الحشوة إلى الشعر، ومن الشعر إلى الحشوة مرة أخرى. أيضا بنات من ناحية اليسار في الحشوة، ومن ثم في الشعر، ومن ثم في الحشوة مرة أخرى. طبعا مثل ما تعلمنا بالنسبة لعمليات الكربجة، أبدأ أخذ أول خصلة وأبدأ في عملية الكربجة بهذا الشكل. أبدأ أكربج. الحين بنات أبدأ بعمل الكربجة الثانية، كذا تكربج معي الشعر. أخذ شوي من الشعر وأبدأ بنات بعمل كربجة. أبعد 5 سنتي وباتجاه العكسي لاتجاه الشعر بهذا الشكل. طبعا بنات من كل الاتجاهات. هذه الحين أخذت من ناحية اليسار وأبدأ فيها بعملية الكربجة. كذا بكون تكربج معي الشعر. أيضا بنات أخذ قسم من الشعر وأبدأ فيه بعملية الكربجة.
كده بنات بعد ما انتهيت أبدأ بفتح الشعر اللي مكربج على بعض. كده بنات أبدأ أفتحه على بعض، ويكون شغلي حتى ما يعطيني فواصل بين الخصل. والحين بنات في المشط هذه الفرشاية أبدأ أرتب الشعر ترتيب من الشعر المتطاير معي. بعد ما انتهيت بنات أبدأ بأخذ جميع الشعر وأرجعه للخلف. طبعا بنات تعتبر هذه قاعدة أساسية نعتمدها على كل تساريح ذيل الحصان. والحين بنات بعد ما انتهينا أبدأ في المشط الأسنان الناعمة، وأبدأ في التسريح حتى يترتب معي الشعر. الحين بنات بعد ما ترتب معي الشعر طبعا في المثبت شي خفيف حتى أخفي تطاير البيبي هير، وأبدأ في التمليس. كده بنات أعطينا ضخامة للشعر من ناحية الحشوة ومن ناحية الفوليوم اللي احنا عملنا. كده انتهت معنا التسريحة. شوفوا بنات تسريحة جدا حلوة وممتازة، والارتفاع جدا ممتاز، تصلح لتساريح عرائس، تصلح لتساريح مناسبات. كده بنات بنكون انتهينا من هذه التسريحة. طبعا تعلمنا في هذه التسريحة على كيف في تساريح ذيل الحصان إن نبدأ نعمل تأسيس داخلي لذيل الحصان. طبعا بنات في بعض التساريح مثل هذه التساريح بعض البنات يتركون الشعر منسدل، وفي منهم يخلون تساريحهم مثل هذا الشكل ذيل الحصان ولكن بالشكل المموج. كده بنات بنكون انتهينا من تسريحتنا لهذا الجزء، تسريحة جدا حلوة وممتازة.